ربي بس اليوم شيل المستحى عني، لان صار لي سنتين اقعد هنا بهذا المكان واقابلها وما اقدر اصارحها، يعني شو وقت ابقى انا استحي؟ بس شوية تطير المستحى عني. اخ بويا شلعت قلبي. اجت يوم ايش طالع اليوم؟ اليوم اصارحك جايك. السلام عليكم. معقولة خرسة ما سلم؟ السلام عليكم. شو السالفة غيره والسلام؟ خلنا نقول لها هلا، وهن يحبن الهلاوات هاي البنات. هلو. هلو. قالت لي هلا وخرب عمي. زين ممكن نتعرف؟ لا مو ممكن. شكرا، انا اسمي عباس وانتي؟ هاي شبيك؟ مو قلت لك مو ممكن نتعرف؟ ها حلو، زين احب اتعرف عليك. زين انت وين بيتكم؟ وانت شاليك؟ ها زين قريب علينا، احنا بالفرع الثاني. احب اتعرف عليك، انت يا برج. انت شاليك يا برج؟ احب اتعرف يعني يا برج انت. برج الثور. حلو، وانا برج الهايشه. اشاقه وياك. لا زين ممكن هذا اخذ رقمك؟ شنو؟ لا مو رقم الاسعاف، لان حاجة دوم متخربط عندنا والله. زين اطلب طلب اخير؟ اي قول تفضل. احب اتعرف عليك، يعني شيء ما بيها شيء يعني. مو قلت لك مو ممكن نتعرف؟ ليش ايش بيها فالود؟ ما بيها شيء، شوفيني شاب وانيق ومرتب ومبدل وهذا مرتاح يعني. ايه انيق، بدي اشوف شعرك اقرع. شبيده قرع؟ فالود يا ابو خريان، شبينا؟ الحمد لله والشكر رب العالمين، الحمد لله والشكر. هذا الوقت الاقرع ما يعيش بالعراق. شبي بس بسيطة، انا اروح وارجع لك والا اتعرف عليك غصبا على راسك، بس انا اعرف وين رايح هسه. يا ابويا صدق كذي، اريد اخذ الاحمر يا الازرق، يا يطلع شعري بساعة، كون واحد يطلع بيومين. ها شنو؟ ذن اخوات؟ شو اسمك انت؟ لا مو اخوات، شو بالله؟ هذا مو حلو، ناخذ الوردي. عمو وين راح هذا الوردي؟ هلا عمو شلونك؟ تفضل. انت تفضل عمو، انت عندك شعر انا ما عندي اصلع والله. تدلل يا حبيبي، تريد شعر مثل شعري؟ بعيوني صار. استاذي انتم مركز اوجان؟ اي حبيبي احنا مركز اوجان وبالخدمه، قل لي. بروح ابوك عمو، يعني تقبلها انت صاحبتي اروح يما تعايرني تقول لي الى اقرع، يعني ايش بي اقرع؟ والله كل شيء ما بي. انا الشعر عمو يعني والله جايبه مشاطه اثنين، مشاطه اثنين جايبه انا وياي بس كل يطلع لي الشعر. صدق كذب، اليوم اخلي صاحبتك هي اللي تسحب فرقك، تعالوا وياي. You've got yourself something funky. ممكن نتعرف؟ لا ما ممكن. ما يقبلن بيا.